بسم الله الرحمن الرحيم. بن سليم محمد، لاعب المنتخب الوطني الكره الحديدية، لعب طاولة. الحمد لله بعد هذه الميداليه الذهبية للبطولة العربية 2023، الحمد لله تمكنا من الفوز على المنتخب التونسي بعد مباراة جد شيقة. كي كانت المباراة؟ قلت هما على بالك هما c'est des internationaux. والحمد لله بعد المباراة اللي درناها وكنا خاسرين وتمكنا باش نولوا في النتيجة ونربحوا في الدقائق الاخيرة. هي كي كان ما كانتش اختصاص لعب ثنائي. ثنائي double. لعب ثنائي double. تاع gelon. gelon، لعب طاول. ايوا، وشحال فزتوا عليهم؟ 10 8. 10 8. 10 8 بالوقت. بالوقت. ما كنتوش شاكين شوية فيهم ولا؟ لا، الحمد لله احنا درنا اللي علينا وكنا قادرين باش نفوزوا عليهم، والحمد لله فزنا بميداليه ذهبية. شكون هو صاحبك؟ شكون هو انت؟ بن سليم محمد وشعشوع محمد. شعشوع محمد. شعشوع محمد. انتم تاع gelon. تمكنا من الفوز من الميداليه الذهبية والحمد لله. انت من quel club؟ انا مدينة سيق، ولاية معسكر. انت من سيق. شعشوع محمد ولاية تيسمسيلت. نهدي هذا الفوز وهذه الميداليه كامل الشعب الجزائري، ونشكروهم اللي ساندونا وشجعونا وبارك الله فيهم، والمزيد من الميداليه الذهبية ان شاء الله. والاعلام ديما مرفوع ان شاء الله. بارك الله. بارك الله فيك، ربي يحفظك.